اللهم صل على محمد ثم صل على محمد ثم صل على محمد صل على سيد المتهللين محمد صل على سيد الأكرمين محمد صل على سيد الأولين محمد صل على سيد الآخرين محمد صل على سيد القائمين محمد صل على سيد الساجدين محمد صل على سيد الراكعين محمد صل على سيد الواصلين محمد صل على سيد الظاهرين محمد صل على سيد المحبوبين محمد صل على سيد التوابين محمد اللهم صل على محمد صل على سيدنا محمد صل على كريمنا محمد صل على رؤوفنا محمد صل على حسيننا محمد صل على جميلنا محمد صل على كريمنا محمد صل على شفيعنا محمد صل على نبينا محمد صل على رسولنا محمد اللهم صل على محمد صل على ثم صل على محمد صل على اقبال محمد صل على اکرام محمد صل على کمال محمد صل على حال احوال احتوال محمد صل على جمال محمد صل على جمل جمال محمد صل على ادب محمد صل على مفرد محمد صل على جسم نظم اسم محمد صل على بدر حنین محمد صل على اخد تبوک محمد صل على شجر نظر محمد صل على بر بحر محمد اللهم صل على محمد صل على صلوات محمد صل على صلاة محمد صل على قیام محمد صل على رکوع محمد صل على سجدت سجود محمد صل على جلوس مجلس اجلاس محمد صل على جلست محمد صل على مسکن محمد اللهم صل على محمد من هو محمد من هو محمد محمد هو الامام خير الانام دلائله بحجة قائلة قاتلة طاهرة ظاهرة بادرة جادرة نادرة ناصرة متقنة مزكنة مسكنة مؤمنة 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 مكملة مشرفة مدربة مؤظمة منورة مزينة بجسم نظيم بآيات القرآن الكريم. اللهم نشهد أن سيد ساداتنا ورونق جدراننا وهادي نظامنا وهادي سبيلنا وهادي طريقنا وراوي خليلنا وشافي عليلنا مبين قرآننا اللهم نشهد أنه رسولك ونبيك ودليلك وخليلك وحبيبك ووليك ورديك بآيات القرآن الكريم. صل على محمد ثم صل على محمد ثم صل على محمد. من هو محمد محمد هو صاحب تحلیل الرحمن من الزبور والتوراة والانجیل والقرآن المجید والفرقان الحمید. صل وسلم وبارک اللہ لا الہ الا اللہ. صلی وسلم وبارک اللہ لا الہ الا اللہ. اب بھی کسی کو ہماری وحدانیت میں شک ہو، ابھی بھی کوئی ہمیں توحیدی نہ سمجھے تو پھر ہمارے پاس اس کا جواب نہیں ہے. صلی وسلم وبارک اللہ لا الہ الا اللہ.
اشہد ان لا الہ الا اللہ نشہد ان لا الہ الا اللہ ثم نشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی وسلم وبارک اللہ لا الہ الا اللہ. سارے بول دیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ عدد نحو محمد وبہ محمد نبہ محمد قرہ محمد وجہ محمد فقہ محمد شبہ محمد لون لدن محمد قدن محمد عین محمد غین محمد غصن محمد غصن محمد شطب محمد شذب محمد دائی محمد بائی محمد وائی محمد رأی محمد وقت محمد لون محمد وزن محمد وہن محمد متانت محمد سخاوت محمد کرامت محمد عدالت محمد عطاء محمد ذکاوت محمد فطانت محمد ہیبت محمد رعب محمد وجاہت محمد منبر محمد محراب محمد جید محمد جود محمد جد محمد اجداد محمد وجود محمد جہد محمد جہاد محمد نبوت محمد عظمت محمد رسالت محمد رفعت محمد اللہم صلی علی محمد. من هو محمد؟ محمد اصلہ آدمی وجسمہ بشری وحقیقتہ نورانی ونفسہ قدسی وروحہ ملکی ونسبہ ابراہیمی وعصبہ ابراہیمی ولسانہ عربی وشخصہ علوی ونورہ قمری وبقعتہ حجازی ونطقہ مدری عالی الہمہ تلک اللسان فصیح البیان جمیل الذکر جلیل القدر حسین الخلق وحمید الخلق جمال الانام علو الکلام رکن الاسلام قل الایمان بادی السلام رسول الملک الالام مقر البدا مظہر الشرع واسع الصدر ناسخ الملل فاسخ الدوال کثیر الحیا دائم البقاء امین السماء جزیل العطا زین العقل عفیف النفس قاتل الخوارج الکفرہ الذي عدلہ ظاہر ونورہ باہر وطریقہ اعظم من حاج وسراج نورہ وحاج. صلی علی محمد القاموس الالہی والکمال غیر المتناہی ذل اللہ فی العالم نخبت بنی آدم. اللہم صلی علی محمد. ثم صلی علی محمد. من هو محمد؟ محمد الذي ولد مقطوع السرة مقهولا مقتونا مدهونا لطيفا نظيفا منيفا عفيفا حسينا جميلا نبيا رسولا معروفا محمودا مقبولا مشهورا نيرا منورا زينا مزينا طاهرا مطهرا شافيا قافيا وافيا. اللهم صل على محمد. من هو محمد؟ محمد هو فخر الآباء والأمهات من آمنہ الى حوا ومن عبد اللہ الى آدم صلوات اللہ وسلامہ. اللہم صلی علی محمد. صلی علی دین محمد صلی علی اسلام محمد صلی علی حرم محمد صلی علی مکہ محمد صلی علی مدینہ محمد صلی علی امت محمد صلی علی امم محمد صلی علی ملت محمد صلی علی ملل محمد صلی علی واعظ محمد صلی علی نصیحت محمد صلی علی حدیث محمد صلی علی مشی محمد صلی علی قبر روضت قبر جدار محمد صلی علی تراب قبر محمد. اللہم صلی علی محمد. من هو محمد؟
محمد هو صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤدر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى محمد بدر الدجى محمد صدر الأولى محمد نور الهدى محمد قاف البراء محمد مصباح الظلم محمد جميل الشيم محمد شفيع الأمم صاحب الجود والكرم محمد. اللهم صل على محمد. من هو محمد؟ احمد محمد حامد محمد محمود محمد مهد محمد دائن محمد هاد محمد حكيم محمد حاكم محمد حكم محمد محكم محمد شافي محمد شفاء محمد شفيع محمد بشير محمد مبشر محمد مبشر محمد نذير محمد أولى محمد أول محمد آخر محمد ظاهر محمد باطن محمد بكي محمد بدني محمد قرشي محمد حجازي محمد النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محمد قد جاءكم من الله نور محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محمد رؤوف الرحيم محمد ياسين محمد طه محمد مزمل محمد مدثر محمد من يطع الله ورسوله محمد أطيعوا الله وأطيعوا الرسول محمد يد الله فوق أيديهم محمد وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى محمد ألم نشرح محمد لك صدرك محمد ورفعنا لك ذكرك محمد إنا أعطيناك الكوثر محمد والضحى محمد والليل إذا سجى محمد الف لام میم محمد الف لام را محمد قاف محمد نون محمد قاف ہا یا عین صاد محمد. اللهم صل على محمد صل على امامة محمد صل على رأس محمد صل على شعر محمد صل على جبهة محمد صل على حاجب محمد صل على عين عيون أعيان محمد صل على خد محمد صل على أنف محمد صل على شمامة محمد صل على شوارب محمد صل على شفتين محمد صل على أسنان محمد صل على نواجذ محمد صل على لسان محمد صل على بيان محمد صل على وعظ محمد صل على خطبة خطبات محمد صل على تقرير تقارير محمد صل على نصيحة محمد صل على وصية محمد صل على جمل محمد صل على ألفاظ محمد صل على حروف محمد صل على بيان لسان قرآن فرقان محمد صل على ذقن محمد صل على لحية محمد صل على أذنان محمد صل على سباعة محمد صل على عنق محمد صل على حناجر محمد صل على جيد محمد صل على ظهر محمد صل على كتفين محمد صل على صدر محمد صل على قلب محمد صل على يدان محمد صل على أصحاب محمد صل على إبهام محمد صل على أظافر محمد صل على قف محمد صل على رجلان محمد صل على لباس محمد صل على معقول مشروب محمد صل على مشي محمد صل على بيت بيوت محمد صل على مسكن محمد صل على كل جسم عضو محمد.
اللهم صل على محمد، صل على ابو بکر محمد، صل على عمر محمد، صل على عثمان محمد، صل على علی محمد، صل على كل اصحاب محمد، صل على كل ازواج محمد، صل على كل اولاد محمد، صل على كل بنات محمد، صل على خدیجہ محمد، صل على عائشہ محمد، صل على زینب محمد، صلی علی حفصۃ محمد، صلی علی فاطمہ محمد، صلی علی حسن محمد، صلی علی حسین حسن محمد، صلی علی زین محمد، صلی علی باقر محمد، صلی علی جعفر محمد، صلی علی تقی نقی عسکری کاظمی مہدی محمد. اللہم صلی علی محمد.